عليكم. Donc la vidéo numéro 2 t'as les équations différentielles, mais dans cas c'est le deuxième ordre à coefficient constant, d'accord? Bien sûr les coefficients ديالهم يكونوا CTE يكونوا constants. La première des choses لازم نعرف باللي يعني la deuxième ordre c'est من الشكل y2' plus by' plus c في y est égal f de x. هذا f de x نسموه second membre سواء في le premier ordre سواء في le deuxième ordre نسموه le second membre. راح نفرقوا بين المصطلحات. كي نقول premier ordre معناها فيها y' برك كيما درت في لا فيديو نيميرو 1. كي نقول deuxième ordre معناها فيها y2'. داكوغ. l'ordre على حساب البريم واش راه عندي مشتق الاولى ولا الثانيه ولا وشنو. داكوغ. maintenant pour le second membre واش عندي حنا كي نكونوا في الحل كي نكون نحوس على لوموجين واش ندير بلي هذه كامله واش تساوي لي صفر باش نحوس لوموجين. اما كي نكون في حل عادي دي فوا في التمرين هو اصلا يمدها لك تساوي صفر صافي قبال لوموجين ياك هذه سي اون ديجا رومارك ما درتهاش كابابل ياك جي جينيرال هي نفسها غير ياك اش برك لوموجين ياك بي بارتيكولير ما كاشها وينتا هنا كي تكون هذه اللي مدوها لك تساوي الصفر ما فيهاش سكون مومبر. دونك الايكاك اش يعني نسال الايكاك جي. خاطر علاش حنا كي نجيو نحوسوا على الايكاك اش واش نديرو نفرضوا بلي اون سوبوز هذه تيكا زيرو نلقاو عصا بدايه الكام بعد داك الكام نزيدو له كا دو اكس هذيك هي الايكاك بي. مي انا دوكا قباله هو اصلا مديها لي بلي تساوي زيرو كيفاش نحوس على الايكاك اش والايكاك بي والايكاك جي ما تقدرش. الايكاك جي يعني نسال الايكاك اش داكوغ. maintenant اذا كان هذا ما يساويش الزيرو كان يساوي عدد ولا كومون ديز اف ستادير اون فونكسيون ولا جو سي با هذا اسمه ان سكون مومبر. معناها هاديه عندها الحد هذه المعادله عندها الحد الثاني تاعها ما راهوش نول. داكوغ. كي نقول كويفيسيون كونستانت ستادير هادو لي بريم هادو المشتقات راهم مضروبين في اعداد ثابته ماشي في دوال. هنا في دوزيام اوردر راح نديرو فقط كي تكون دي كويفيسيون كونستانت خاطر كانوا ولاو دي فونكسيون راح تدخل حاجات اخرين وراح تصعب الدعوه. ليسونسيال يعني بلا ما نطول ديريكتومون كيفاش نحلوها. لا بروميير دي شوز لازم نخلق حاجه نسموها ليكواسيون كاركتيرستيك. في ليكواسيون كاركتيرستيك واش عندي هادوما لي كويفيسيون هادوما نهبطهم نفسهم ا البي و سي. وشنو راح ندير ار مربع ار سي ما نزيد له والو ايتيكال زيرو. خدمت معادله من الدرجه الثانيه راح نحلها. بون قلنا بلي الان هبطوا البي نهبطوا والسي نهبطوا نفس اللي مدوهولي. اما هنا في بلاصه الايكاك بريم والايكاك والايكاك ايتو ندير ار مربع ار 1. داكوغ. نحل هذه معادله من الدرجه الثانيه نحلها عادي عندها دلتا تاعها. الدلتا حيكون عنده ثلاث حالات اما راح يكون بوزيتيف اما راح يكون نول اما راح يكون نيجاتيف. اذا كان بوزيتيف الحل تاعي من الشكل شنو مادام بوزيتيف ستادير الار 1 الحلول هذو ار 1 والار 2 سون ديفيرون حلان متميزين. دونك الايكاك اش لوموجين تكون مكتوبه من الشكل شنو سي 1 فوا اكسبونونسيال ار 1 فوا اكس بلس نفسها نعاودها وشنو نبدل 1 ب 2 دونك سي 2 اكسبونونسيال ار 2 فوا اكس. داكوغ. maintenant اذا كان يساوي صفر معناها الايكاك اش تاعي واش راح تساوي هي C1 fois x plus C2 هذو يعني دو كونستون مختلفين ولا جو سي با ماشي شرط يكونوا مختلفين. اكسبونونسيال هنا برك عندي حل واحد سي r0 fois x r0 برك. هنا الاولى كان دلتا بوزيتيف معناها عنده حلين r1 و r2 هاهم ليك. دوكا نول ستادير عنده r0 واحد. maintenant اذا كان نيجاتيف معناها الار يكون سواء الفا بلس اي بيتا ولا موان بيسكو مادام سالم ندخل في الاعداد المركبه. اعداد مركب ومرافق تاعو معناها هنا بلس رجعها موان في الجزء التخيلي هو عباره عن حل تاني. داكوغ. دونك هنا في هذه الحاله الايكاك اش ديالو ديزوني ما كانش تبان هاي ليك الايكاك اش ديالو واش راح يكون مش مشاكل اكسبونونسيال الفا اكس نفتح القوس C1 fois cos bêta de x plus C2 sinus bêta de x. داكوغ. هاكا الشكل تاع الحل هادو يتحفظوا. maintenant الايكاك اش راني خرجتها
دوكا كيفاش نجيب الايكاك بي؟ الايكاك بي مكتوبه مش من الشكل، مكتوبه من هذا الشكل C1 fois x إيكاك 1 fois x بلس نفسها نعاودها هنا. وشنو نعوض الان بالدو؟ C2 fois x إيكاك 2 fois x. تكتب من هذا الشكل، هذه تاني تحفظ. مانتونون نمد شغل خدها. شوفوا ندير البريم غير لي سي برك، وين كاين سي نديرلو بريم. دونك سي بريم دو اكس سي دو بريم دو اكس فوا ايكال دو اكس. هذا واش يساوي لي؟ زيرو. انا نديرو بلي يساوي زيرو. شوفوا البريم تاعو يساوي زيرو. ولا دوزيام فوا كامل ندير لهم بريم، لسي ولا ايكال فيه زوج، ستادير سي 1 بريم دو اكس ايكال 1 بريم دو اكس بلس سي دو بريم دو اكس إيكاك دو بريم دو إكس. هذا واش يساوي الأف دو إكس. داكوغ. راح هادي عندي جملة معادلتين نحل نخرج المجهول سي ان دو إكس انسي دو سويت. داكوغ. هادو كامل نخرجهم. واش راح تمدلي دوكا صاي خرجت الإيكاك بي خرجت الإيكاك اش. دونك الإيكاك جي كيما العادة إيتيكال إيكاك بي بلس إيكاك اش. نديرو des exemples باش تفهموا. راح ندير deux exemples. d'accord. le premier exemple me dit par exemple عندي ندير 3 إياك ولا وي 13. ندير 13. هذه ديجا اولا ريزودر ليكواسيون كاركتيرستيك. باش نجبد ليكواسيون كاركتيرستيك واش ندير؟ هذه 1 دونك ار مربع بلس 4 ار بلس 13 ايتيكال 0. داتا واش يمدلي؟ سي 16 موان 4 فوا 13 نورمالمون. وي يعني صحيحه. يمدلي موان 36. موان 36 ستادير الحل تاعو 6 اي او كاري. دونك الار واش راح يخرج لي؟ راح يخرج لي ناقص 2 زائد ولا ناقص 3 اي. هو خرج لي حل مركب. داكوغ. بيسك دلتا نيجاتيف، انا خرج لينا دلتا نيجاتيف سي دلتا موان 36. داكوغ. هذا هو الحل. دونك هذاك شغل 2 هذا هو الالفا، هذا كامل بالناقص تاعو سي الفا، وهذا 3 سي لو بيتا. داكوغ. دونك الايكاك اش واش راح تكون لي؟ هاي ليك exponentielle alpha x c'est-à-dire exponentielle الالفا هي moins 2x. نفتح القوس. عندي C1 هادو مجهولين. C1 cos bêta x c'est-à-dire C1 cos le bêta c'est 3x plus le C2 sinus x. d'accord. نعاود مكتوب لنا الشكل exponentielle alpha x وهنا C1 cos bêta x plus C2 sinus bêta x. d'accord. donc exponentielle alpha x واش ولات؟ exponentielle moins 2x. علاش؟ باسكو الالفا سي لو moins 2. après انا C1 C2 هادو مجاهيل. cos bêta x و sinus bêta x. le bêta c'est 3 ici c'est 3 نسيتها برك 3x. d'accord. داكوغ. دونك هادية خرجت صاي. دونك الإيكاك جي إيتيكال إيكاك اش في هاد الحالة. بوركوا؟ سي تو سامبلومون باسكو لهنايا مدولي في المعادلة ديجا مدولي تساوي صفر، مدوليش لو سكون مومبر. داكوغ. إذا مدولي لو سكون مومبر كيما درنا قلنا نعوضو بلي نعوضو لهنايا عادي. نعوض في جملة معادلتين، خاطر جملة معادلتين واحدة منهم تساوي سي وواحدة تساوي اف دو اكس. نضرب يعني واحدة في كاش رقم ولا ومن بعد نجمع. كان لي يروحوا لي تبقى لي واحدة تساوي عفسه نخرجها وشنو نعاود نعوضها في واحدة منهم كي عادي كيما نحلو جملة معادلتين. داكوغ. دونك سي سامبل. انا ديت لكم اكزامبل بلا سكون مومبر. افيك سكون مومبر سي تري سامبل. وصاي هذه سي لا فان دو نوتر فيديو. درتها قصيرة بالعاني بيسك لا بروميير فيديو في لي سيكواسيون ديفرونسيال درتها ان بو طويلة فيها كلش. انتو هذه كل حاجه رانا عارفينها. حاجه تبط لي فيهم هادو حفاظه. كاين طرق اخرين حفاظه تاني يقولك بلي اذا خرجت لك باغ اكزومبل الكاركتيرستيك من الشكل الفلاني ولا ايكاك اش، يعني هنا الايكاك تكون من شكل معين،
انا الايكاك اش تكون من هذا الشكل وتخرج لك سهله. مي هذاك ماشي توجور فيريفي، علاش؟ خاطر هذوك الطرق تاع الحفاظه شغل حالات خاصه برك، ماهيش قاعده عامه. انا نمت القاعده العامه خاطر من القاعده العامه وفيها حفاظات هذوما يتحفظوا، وهذه وسي دونك بها جينيرال تطبق على اي معادله، ماشي على معادله ومعادله نون. داكور. Donc, merci beaucoup pour votre attention et pour votre temps. J'apprécie ça trop.